السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعي قناة سحس برو. النهاردة هنعمل كولمون بسيط وصغير باستخدام قارورة المياه القديمة اللي موجودة عندنا في البيت زي كده مثلا. تمام. أول حاجة هنحتاجها قارورة فاضية وكوة لحام. لو ما عندكش كوة لحام باستخدام أي أداة هتمسك القارورة وهتحط كوة اللحام في أي جزء تحت القارورة. تمام. هتبدأ تعمل الفتحة، توسع شوية بالكاوية. تمام. بعد كده هتجيب القارورة تحط صباعك على الفتحة اللي عملناها وهتملى المية من فوق عادي. تمام. بعد كده بعد ما تملى المية هتقفل الغطا كويس جدا. تمام. وهتوقف القارورة على أي سطح هيبدأ ينزل شوية مية في الأول بسيطة. تمام. بعد كده هتيجي تفتح. أقول لكم تعالوا نشوف التجربة مع بعض، يلا بينا.